ولسه في هاي التوتة الحمراء، بس في منها حبات مستوية، في حبات ما هي مستوية منها. ليكا شايف؟ شايف التوت الأحمر الشامي؟ شايف يا حبيب؟ شايف يا عين ستاك؟ ليك، ليك التوت، ليك التوتات، ليك هذا التوت واضح عليك بالصورة. ليك هذا التوت الشامي الأحمر. الله وكيل طول عامل لك شي شغلة. تعي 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 تعي. هيك شايف ايدي؟ التوت الأصلي من هون بتعرفه. ليك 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 ليك. شايف توتات؟ هدول توتات. ليك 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 ليك. عبينا الأرض. هلا بتطلع مرت عمي بتخرب علينا الدنيا. إذا عجبكم هذا الغدا حطوا لي like وعملوا له إعادة نشر للفيديو وتابعوني، تابعوني حتى أجيب لكم أطيب غدا. والله يا شباب أطيب من السرقة ما في.